تحت عنوان les verbes du troisième groupe au présent. أفعال المجموعة الثالثة في الحاضر. les verbes أفعال du troisième groupe المجموعة الثالثة au présent في الحاضر. j'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. quelques battants. نقراو هاد الجمل هادو اللي عندنا هنايا. quelques battants répandent leurs déchets dans la mer. quelques battants بعض السفن répandent leurs déchets تقوم بنشر أو ترمي نفاياتها dans la mer في البحر. à quoi sert l'eau؟ راه كاين واحد الآلة هادو حيت قبيله تا كنت صايب الفيديو واضطريت انني نعاودو عليها باش هاد الدوائر درتهم. المهم راه كاين واحد الحرف ال لو. à quoi sert l'eau؟ est-ce que tu sais toi à quoi sert l'eau؟ فاش كيصلح الماء؟ واش انت كتعرف؟ هادو عباره بجوج عن اسئله. السؤال الاول قال له علاش كيصلح الماء، واش كتعرف يعني علاش كيصلح. aujourd'hui on voit bien l'importance de protéger la nature. aujourd'hui هي اليوم on voit bien نرى جيدا l'importance يعني أهمية de protéger la nature لحماية الطبيعة. اليوم نرى جيدا أهمية حماية الطبيعة. ندوزو نهبطو لتحت. je manipule et je manipule et je réfléchis. À quel moment se passent ces actions? Souligner la bonne réponse. قال لك سيدي في أي لحظة تتم هذه à quel moment se passe تتم هذه l'action هي الحدث أو الحركة. souligner la bonne réponse سطر على الاقتراح الصحيح. au moment où on parle في اللحظه اللي كنتكلموا فيها. واش لاكسيون ديال دوك لي فيرب اللي عندنا الفوق تيكونوا في ديك اللحظه اللي كنتكلموا فيها avant le moment où on parle قبل من اللحظه اللي كنتكلموا فيها après le moment où on parle من بعد اللحظه اللي كنتكلموا فيها. نشوفوا دوك الافعال وغادي نشوفوا كل فعل واش في اللحظه اللي كنتكلموا فيها ولا قبل ما نتكلموا وقعات دوك الاحداث او لا من بعد ما كنتكلموا وقعات داك الاحداث. يعني كيلكو باتون ريبوند لور ديشي دون لا مير. يعني بعض السفن ترمي يعني دابا حاليا ترمي ماشي سترمي او لا رمت لا ترمي دابا لور ديشي دون لا مير. يعني في اللحظه اللي كنتكلموا فيها دابا حاليا راه كترمي. عاوتاني اكوا سيغ لو يعني لاش كيصلح الماء. يعني في هذه اللحظه هذه لاش كيصلح الماء ماشي لاش كان كيصلح الماء او لا لاش غادي يصلح الماء. دابا حاليا لاش كيصلح. اسكو تي سي واش كتعرف ماشي واش عرفتي او لا واش غادي تعرف. واش كتعرف يعني حاليا حتى هي في الوقت اللي كنتكلموا فيه. نشوفوا عاوتاني الفعل الثالث aujourd'hui on voit bien اليوم نرى جيدا. نرى هي اليوم on voit نرى يعني دابا حاليا ماشي رأينا أو سنرى. نرى دابا يعني كل هاد الأفعال هادو كيوقعوا في عندهم واحد لاكسيون في لو مومون اللي كنهضروا فيها حنايا. اللحظة اللي كنتكلموا هما كيكونوا كيوقعوا هادوك الأحداث هادوك الأفعال كيكونوا كيحدثوا. يعني au moment où on parle في اللحظة اللي كنتكلموا بها أنا مسطرت عليها au moment où on parle يعني مسطرت عليها من قبل كما قلت لكم راه قبيله كنت كنخرج التمرين ولكن وقع لي مشكل وعاودت اضطريت أنني نعاود. يعني هذا هو la bonne réponse. à quel moment se passent ces actions? souligner la bonne réponse. أي لحظة تتم هذه الأحداث تتوقع في اللحظة اللي كنتكلموا فيها. يعني حنا كنتكلموا ديك الساعة الأحداث تقع. ندوزو السؤال رقم 2. entoure les verbes conjugués. قال لك غادي تدور على الافعال المصرفه يعني اللي مصرفه. انا تا كما قلت لكم ها هي راه انا فايت ندور عليها. répondre تنشر او ترمي. سير يعني توفي او اش يعني اكواسير يعني لاش كيصلح. سيرفير هو خدمه او فاش كيخدم او لاش كيصلح. تو سي هي لو فيرب سافوار. هنايا اون فوا لو فيرب فوار. هادو ثلاثه هادو بربع افعال كونجيغي يعني مصرفه. وكاين واحد الفعل الذي هو غير مصرف يعني ما غاديش هو بروتيجي هي حمى ولكن ما مصرفش. هو قال لك غير لي فيرب كونجيغي. هذا ني با كونجيغي. هذا لو فيرب هذا بروتيجي فيرب à l'infinitif le verbe de premier groupe يعني ما مصرفش. ندوزو للسؤال رقم 3. السؤال رقم 3 ماذا يقول؟ السؤال رقم 3 ها هو à quel temps sont-ils conjugués؟ في أي وقت
هم مصرفين، يعني الوقت اللي مصرفين فيه واش في الحاضر ولا في الماضي ولا في المضارع. هادشي اللي طرح لكم هذا السؤال هذا. اكيل طون سونتي كونجي كيفاش مصرفين؟ هنا كيف ما شفناها ريبوند سير سي فوا كلهم مصرفين في الحاضر، يعني في لو بريزون. كتبوها في ورقه. غادي نكتبوا il avec s. السؤال رقم 3. ils sont conjugués au présent. Présent. Ils sont conjugués au présent. ندوزو دابا نشوفو السؤال رقم 4. السؤال رقم 4 يقول donne leur infinitif à quel groupe appartient-il. غتعطي الانفينيتيف ديالو. شنو هو الانفينيتيف؟ الانفينيتيف هو الفعل كيكون مازال ما مصرفش، يعني مازال ما مصرف حتى في شي زمن معين. أكيل جروب أبارتيانتيل، يعني أي مجموعة ينتمون هاد الأفعال هادو. يعني هاد السؤال فيه شقين. الشق الأول غادي نجبدو الانفينيتيف ديال كل فعل، والسؤال الثاني غادي نشوفو إن مجموعة كينتمي كل فعل. هاد الحيز اللي في الورقة ما غاديش يكفينا باش نديرو هادوك الأفعال كاملين. ألور نكتبوهم هنايا. السؤال رقم 4 ماذا يقول؟ عندنا دوك الأفعال نشوفوهم. عندنا ها هما نحطوهم هنايا باش نعرفوا شنو هما الافعال. الافعال كاين عندنا هذوك اللي درت عليهم دوائر. عندنا ريبوند، الانفينيتيف ديالو هو répondre. ثم عندنا سير، الفعل الانفينيتيف ديالو هو سيرفير. ثم عندنا سي، الانفينيتيف ديالو هو سافوار. ثم عندنا هذيك انفوا فوا، الانفينيتيف ديالها هو فواغ. اذا احنا درنا كل فعل عطينا الانفينيتيف ديالو، يعني مازال ما مصرفش. ندوزو دابا للشق الثاني من السؤال رقم 4، حيت قلنا السؤال رقم 4 فيه شقين. الشق الاول هو عطي الانفينيتيف، الشق الثاني هو إن مجموعه ينتمون. قلنا هاد ريبوندر كتسالي بغ، سيرفير كيتسالي ب ار، سافوار كيتسالي بوار، فوار كيتسالي بوار. اذا هادو كاملين فهما افعال ديال المجموعه الثالثه. غنقولوا الى ابارتيان او troisième groupe. Il appartient au troisième groupe. ينتمون إلى المجموعة الثالثة. Il appartient au troisième groupe. ندوزو دابا السؤال رقم 5. السؤال رقم 5 يقول dans la phrase C remplace en par nous puis par vous. Que remarque-t-il؟ في جملة C غادي نعوضو en par nous. remplace عوض en par nous puis par vous. ثم غنعوضو عاوتاني en par vous. que remarque-t-il؟ ماذا ستلاحظ؟ ندوزو نعوضوهم ونشوفو شنو غادي نلاحظو. نهبطو بدا نشوفو الجملة سي. فين هي الجملة سي؟ ها هي. Aujourd'hui on voit bien l'importance de protéger la nature. هاد هادي غنردوها في الاول نو، شويه غنعوضوها بفو، وغادي نشوفوا الجمله واش غادي تغير، واش تغير لها شي حاجه ولا لا. نشوفوا نديرو aujourd'hui
oui. Nous voyons bien l'importance de protéger la nature. اليوم كنشوفوا نحن نرى bien l'importance de protéger la nature. يعني بقى عندها نفس المعنى وفقط تم تغيير هاد اي هادي ولات ايكغيك اون فوا هاد اي ولات ايكغيك وبقات الجمله محافظه على نفس المعنى كما قلنا هنا اوجوردي اون فوا يعني اليوم نرى حتى هادي نحن نرى. نشوفوا عاوتاني في فو شنو غادي يوقع. اوجوردي نسيت aujourd'hui, vous voyez bien l'importance de protéger la nature. Aujourd'hui اليوم ترون جيدا أهمية الحفاظ على الطبيعة. أنتم ترون هنا نحن نرى بقات كما هي محافظة على نفس المعنى هنا بحال تبدل ماشي تبدل المعنى غير هذا الفعل هذا كان هنايا كانت اون ونو عندهم نفس الدور بحال نحن هاد فو ولات انتم وكما قلنا عاوتاني هذيك اي ديال فوا ولات ايكغيك فو فوايي غير هو كما قلنا الاهم هو هاد نو و اون عندهم نفس المعنى بجوجهم كيعنيو نحن نرى aujourd'hui on voit نرى هاد اون واخا كتصرف الفعل كيتصرف بحال مع il sans s ولكن عنده المعنى ديال نو بينما فو كتعني انتم وهذه نحن نرى يعني بقات محافظه على نفس المعنى وكما قلنا تبدل عاوتاني هاد اي ولات ايكغيك وهنا عاوتاني حتى في فو اي ولات ايكغيك. هادشي اللي كاين في سؤال رقم 5. ندوزو نشوفو السؤال رقم 6 ماذا يقول. سؤال رقم 6 يقول mettez les verbes entre parenthèses ضع الأفعال التي بين قوسين au présent mettez les verbes entre parenthèses au présent ضع الأفعال التي بين قوسين في الحاضر. aujourd'hui غنديرو هاد comprendre غادي نصرفوها في البريزون غادي نحطوها هنايا le problème de la pollution. aujourd'hui on comprend يعني تصرف هاد اون قلنا الفعل كيتحط معها مصرف بحال il sans s il ولا elle sans s يعني غنديروا ليها comprendre بحال غنصرفوها مع il comprendre صافي. الكومبروند هي الفعل كيتصرف بحال غيتصرف مع il ولكن اون عندها المعنى ديال نو. اليوم فهمنا مشكل aujourd'hui on comprend اليوم فهمنا le problème de la pollution. اليوم فهمنا مشكل التلوث. ندوزو نشوفو B vous nettoyez votre rue. vous هاد لو فيرب savoir غادي نحطوه هنا مع vous savez vous savez nettoyer votre rue. تعرفون كيف
nettoyer. Vous savez nettoyer votre rue. Vous savez nettoyer هي نظف votre rue هي حيكم أو زنقتكم أو بحال هكا زنقة شارع. tu voir غادي يتصرف وغيتحط هنا se confond 6 hommes. واش شفتي tu vois ce que font 6 hommes. شفتي شنو داروا هاد الرجال هادو. tu vois غتكون avec s. tu vois ce que font 6 hommes. ندوزو دابا نشوفو القاعدة je retiens هي المهمة. إذن rappelle, le présent de l'indicatif sert à exprimer une action qui se passe au moment où on parle. Le présent de l'indicatif الحاضر sert à exprimer يمكننا من التعبير une action على واحد الحدث ولا واحد الحركة qui se passe au moment où on parle التي تحدث au moment où on parle في اللحظه اللي كنتكلموا فيها. يعني البريزون كيدل على واحد كيعبر على واحد الحركه ولا واحد الحدث اللي كيحدث في ديك اللحظه اللي حنا كنتكلموا. Nous allons les verbes du troisième groupe sont des verbes qui ne sont ni dans le premier groupe ni dans le deuxième groupe, ainsi que le verbe aller. Les verbes de troisième groupe أفعال المجموعة الثالثة sont des verbes هم أفعال qui ne sont ni dans le premier groupe اللي هما ماشي أفعال ديال المجموعة الأولى وماشي أفعال ديال المجموعة الثالثة بما فيهم aller. حيت aller ها واخا كيتسالى ب ار حنا عارفين باللي افعال ديال المجموعه الاولى كامل كيتسالى ب ار ولكن الي واخا كيتسالى ب ار ماشي ديال المجموعه الاولى. علاش؟ حيتاش ملي كتبغي تصرفي في البريزون الي غتولي جو في تيتبدل كامل كيتبدل كامل ما كيبقاش محافظ مثلا على هاد راديكال وكتزيد مثلا غير تحيدها غير ار وتزيد وهذه لا كيتبدل هو كامل الي جو في يعني كيتشونجا توتالمون كيتشونجا. هادشي علاش هما الافعال ديال التروازيام جروب عندهم هاد الخاصيه هادي بينما الافعال ديال الدوزيام جروب ديال التروازيام ديال بروميي جروب ما كتكونش عندهم هاد الخاصيه هادي. كيحتفظ بالراديكال ديالو كنحيدو غير هذيك او ار ولا اي ار وكنزيدو او اس هذوك لي تيرمينيزون خصنا نكونوا حافظينهم اولا اي اس اي تي اي 2 اس او ان اس هادو ديال الدوزيام جروب هادو هما لي تيرمينيزون كنحيدو كتكون عندنا قاعده عامه كنحيدو مثلا النهايه هذيك لي تيرمينيزون وكنعوضوها بهاد لي تيرمينيزون اللي كنكونوا حافظين. بينما الافعال ديال التروازيام جروب ما كاينش شي حاجه سميتها قاعده غادي تنزلها عليه ولا هادي خصك تكون حافظيه عن ظهر قلب. بحال عندك فواغ ها هي هنايا جو فوا شوف كي داير هنا نو فوايون هاد اتحيدات ولات بلاصتها ايكغيك يعني كيتبدل من غير من برونون بيرسونيل كيتبدل. ils ont différentes infinitifs وعندهم بزاف ديال لي زانفينيتيف النهايات النهايه الفعل ملي كيكون مصرف كيكون تتبدل ماشي بحال البرومي جروب كاملين كيساليو ب او ار دوزيام جروب كاملين كيتساليو ب اي ار. هنا تقدر كيلقى كيساليو ب اي ار بحال بارتير واخا هكاك ما كينتميش للدوزيام جروب عاوتاني قلنا حيتاش كيتبدل. ها هي جو بار نو بارتون يعني تبدل وعاوتاني كيساليو بواغ بحال فواغ جو فوا نو فوايون سافواغ تا هو تيسالي بواغ انطوندر تيسالي بدغ كاين واغ بحال كخواغ كونيتر عندهم بزاف د النهايات ماشي بحال لو فيرب كما قلنا ديال البروميي جروب اي ديال دوزيام جروب الاولين كيساليو ب او ار والثاني كيساليو ب اي ار كتحيد ديك اي ار وكتقلنا كتعوضهم بلي تيرمينيزون هادو لا خصك تكون حافظهم. نزيدو نشوفو ce sont des verbes souvent irréguliers هم افعال غالبا غير نظاميين يعني ما عندهمش شي قاعده خاصه كيحتاجوا ليها فاش كنبغيو نصرفوهم car ils changent la plupart du temps حقاش كيتبدلوا في كل وقت. دو راديكال من الراديكال ديالهم راديكال مثلا تيكون بارتير شيفتي ولا بارتون يعني كيتبدلوا في اي لحظه تيتبدلوا كما كنديروا مع شي حرف كيتبدلوا. مي il est important de les connaître ولكن مهم بزاف باش نعرفوهم car il s'agit souvent des verbes extrêmement fréquents حقاش كيتعلق الامر بافعال اللي متداولين بزاف كنخدموا بهم بزاف. il faut les apprendre خصك تعلمهم باركور يعني تحفظهم
الظهر قلب. regarde page 205 dans ton livre. انظر صفحة 205 في الكتاب ديالك pour quelques exemples من اجل بعض الامثله. راه الصفحة 205 تلقى بعض الامثله ديال هاد الافعال ديال التروازيام جروب واحفظهم، لحقاش هادو ما عندهمش شي قاعده كما قلنا كيحتكموا لها بحال القاعده ديال البرومي جروب والدوزيام جروب. هادشي اللي كاين في جو روتيان. ندوزو للصفحة 139. معذرة كنت زعما راه كنسجل وهو راه التليفون حابس في مود اون بوز، حابس ما كيسجلش وكنخرج، على بالي راه كنخرجو اونصومبل حتى الاخر لقيت راسي ما كنسجل والو. المهم دابا غير نعاودو هادشي هذا ونحاولو نشرحوه لكم. قال لك جو مونترين اتدرب كومبليتي لي فراز افيك لو برونون بيرسونيل كي كونفيان. اتمم الجمل بلو برونون بيرسونيل كي كونفيان. لو برونون بيرسونيل هما هادو جو تي il elle nous vous il elle avec اس. هادو هما لي برونون بيرسونيل، يعني غنشوفوا هاد لي فيرب هادو و لو برونون بيرسونيل اللي مناسب ليها هو اللي غادي نديرو. بحال هنايا سافون كتسالي ب او ان اس، وبالتالي ف le pronom personnel اللي terminus ديالو هي او ان اس هو nous savons prendre soin de notre jardin. نعرف كيف نحافظ على حديقتنا. vous dites que هنايا عندنا dites هو عندنا او اس في الاخر، يعني vous dites que cette rue vous dites que cette rue est sale. قلت باللي راه هاد الحي او هاد الزنقه اللي sale وسخه. هنايا il هنا vont en nt le verbe aller. ils vont la ils vont la elles vont faire des recherches afin de préserver l'eau. غادي كيديروا بحوث باش لكي يحمونا الماء. غادي ندوزو نشوفوا مشاو باش يديروا لي ريشيرش باش يحميو بور بريزيرفي لو، مشاو باش يديروا دي ريشيرش. غادي ندوزو نشوفوا سؤال رقم 8 اش كيقول. ميتي les verbes au présent au personnel indiqué. عندنا هاد لي برونون ها هما لي فيرب ها هما، كل فيرب غادي نصرفوه مع البرونون ديالو، غادي نحطوه هنايا بحال لو فيرب فوار غتولي جو فوا، لو فيرب فوار مع نو غتولي فوايون، لو فيرب فوار مع اي ال غتولي فوا افيك تي على فان. هنايا فو فوايي، هنايا هاد نو و فو هاد اي كتحول وكتولي ايكغيك. شتيها هنايا ال افيك اس كترجع هاد اي لعادتها اللي كانت في الاولى اي افيك بوان. il voyait je sais هنايا اس ا اي اس جو سي، هادي راه اس بحال هادي، غير مره كنساو كندير هادي. savon nous savons. il sait avec t. vous savez ez. ils savent ENT هذه A. ils savent ENT. هنايا partir je pars. nous partons. elle part. vous partez. ils partent. هنايا voir راه savoir هي عارفة أو لا علمة أو لا عارفة. partir هي رحل. أنا رأيت. أنا أعرف. أنا رحلت. أنا أرحل. هذه حاليا أنا أرى. أنا أعرف. أنا أرحل. هنايا نو هي نحن. إل هي فو أنتم. إل أفيك إس هم، يعني غادي تشد هادو مع هاد الأفعال اللي قلنا وغادي تحط كل واحد في بلاصتو. ندوزو دابا نشوفو جو ميفالي. جو ميفالي هذيك باقي ما درتهاش، واخا هذه غنديروها كامله. كومبليتي لي فراز افيك لو برونون بيرسونيل كي كونفيان. كومبليت لي فراز، اتمم الجمل افيك لو برونون بحال قبيله عاد بهذاك جو تي المناسب كي كونفيان هي المناسب. هنا عندنا سيرفون دو لو بور اوز انفون، نعطي الماء الخالص للاطفال. نو حنايا كنخدموا يعني كنعطيو الماء البيور الخالص او لا الصافي اوز انفون. comprennent bien cette situation. comprennent هي تفهموا او لا تفهمنا، يعني هنا تكون عندنا il avec s حيت عندنا e n t à la fin. il avec s ou bien elle avec s. هم او هن هذوك كيتصرفوا بحال تفهمنا جينا هذه الوضعيه. faites attention à votre environnement. faites ديروا الحذر، يعني خذوا بالكم فوتر انفيرونمون من محيطكم. ديروا فيت فو تكون انتم. فو
Vous faites attention à votre environnement. Part à la recherche d'une quartier propre. Part عندنا هنا تي يعني تكون هي أو هو. il أو لا ال هو أو هي رحل أو رحلت للبحث على كارتي هي واحد الحي بروبر نظيف. فيزون مال على ناتور يعني فيزون مال يعني كيهددوا الطبيعه او كيديروا شي حاجه خايبه للطبيعه. فيزون مال هنا او ان اس هي تكون معها نو نحن نؤذي او لا كنديروا شي حاجه خايبه للطبيعه. هذا بالنسبة للسؤال رقم 9. انتم دابا نشوفوا السؤال رقم 10. ماذا يقول السؤال رقم 10؟ conjuguer les verbes au présent au personnel demandé. عندنا هاد دير غادي نصرفوها مع هاد نو في البريزون ومع فو في البريزون ومع إل في البريزون. الوغ شنو غادي تولي؟ دير نو ديزون نو ديزون vous dites, ils disent. ثم غادي نشوفوا faire هنا دير هي قالة و faire هي فعل ولا دار شي حاجة. je fais vous faites vous faites elles font وهنا كتنتهي الصفحة 139. إلى فيديو جديد إن شاء الله.